الزموا بيوتكم سكوسات غتكمينون اختدى قال الأوامر وزارة الصحة السلطات المحلية والسنة كشمت تيكمانون أول توجه النصيحة يميد ليمور ديوي بزيزة فاغنغ تكمانسن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيتماتنا حدا يدارنا حد كل ما يقانا مسلم غير كريقة تمازيت ريحة كون الصوح حد فلون أكد حياة الوصية اللي تقرر وزارة الصحة السلطات المحلية عرفلاس تأكد نباهرة وهي كل سكوس غدي قمانه والسنة دغيلا سنة السيمانات هاد اللي دوش كانين إن شاء الله تعالى أنسكوس غدي قمانه أدور انتفاغ أبلا يغتي ديوي بزيز ما مورتي ديوي بزيز أركاز اللي تفاغنا يخدم نغدا يدو أديوي ماجتان تروان سغت حانوت غير كان سنيها داحوج حياة النصيحة يميد داد اللي مور ديوي الضرورة أدفاغن سواء سلخدمت نسن نغدا دفاغن أول مسألة كون سوين ماجتان تروان تظليت الصبح إن النبي صلى الله عليه وسلم من صلى الصبح فهو في ذمة الله من صلى الصبح فهو في ذمة الله عنوان الناس ظلم الصبح غلوقت الناس قبالة تسغلي سافوكس هاني إلا غديمان ربي تبارك وتعالى إلا غضمان ربي تبارك وتعالى إلا غير الحماية ربي تبارك وتعالى في تحفظ سائر يومي في تحفظ السنس كلش وكان تظليت سواء الصبح نغد الظهر ولا العصر ولا المغرب ولا العشاء هاني ربي تفرض في الله كاي مسلم تفرض في الله مات مسلم أستظلم دائما أبدا سواء إلا كورونا ولا وري اللي كورونا سواء تكسود من غد تفرحم اشكو تظليتي قال العلمود الاسلام وكان اول مساله راح قيسي سقسر ربي تبارك وتعالى يوم القيامه استيقان تظليت يصلح هاني يصلح العمل كله يغتفسد هاني يفسد العمل كله نسال الله السلام والعافيه. وكان المساله الثانيه ان حافظ في الاذكار الصباح ان نقرا ايه الكرسي ان نقرا قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس كراتوال ارتنيت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم كراتوال وغيرها من أذكار الصباح اللي رانتا فيما كون يستربح ربي غتا الكتاب التزكوارت اللي مزين اللي موريس محيصن المسلم نغد صحيح الأذكار مسألة تسكاتا كون يستربح ربي وهو ندعو تروان أتنحفظ ربي يقوم نيس زي فولكي أيسن تدعوت غير كليسي تدعو للنبي صلى الله عليه وسلم يتروان علي رضي الله عنه فاطمة رضي الله عنها أرسني التيني أعيدكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة توكلتي لما في ربي نوت الخير دوت لحقتي لهم منك سواء الخدمت منك نغد اد تقضوت ما تشتان تروانك وكان يحرد فات تقمي ادور توت الدعاية إن النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج الرجل من بيته فقال بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله قال يقال حينئذ هديت وكفيت ووقيت فيتنحى عنه الشيطان فيقول شيطان آخر كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي. الدعاء يقال مهم التسنيم دائما يغرد فغم تقمنن بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله يعني تفاغ تسيس من ربي تبارك وتعالى ارتبرك تسيس من ربي تبارك وتعالى ارتستعان ربي تبارك وتعالى. توكلت على الله انت في الدين دين توكل انت في الدين توكل ومسلم ربي تبارك وتعالى وحده ولا شريك له فلاس تعتمد هذا يسر ربي الامور هذا يرزق الارزاق فولكينين يسيتين في اللحم يخشن هذا يحو غرس نحكول ما يفولكين يسيتين ينحكول ما يخشن لا حول ولا قوة إلا بالله أرن تبرغ القوة نحد الحول نحن شكون كنين غير الفقراء ربي قال الغني كنين غير الضعفاء ربي قال القوي أنا لا شرنتيني بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إلي ين ذكر يضنين ين دعاء يضنين أرنتيني دغوا إحنا ردني تنفاغ أرنتيني اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي وجتنتان رتير ليتيني النبي صلى الله عليه وسلم دائما يغير يفاغ سقمينس أيس نعود اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل عليه. الدعاء يجين الدعاء باهر فولكين يغيك يستجبر ربي تبارك وتعالى الدعاء هن يفكيك الخير كلس. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل عليه. صافي المد دود سالت له منك وانا يرانا يدوس لخدمت وانا يرانا يدوس حانوت تدقيساوي ما جتان تروانس نغدو خلاص وانا ردي قدوك الغرض قال المهم تلاغي دات المسألة يضنين أدسس نختم إن شاء الله تعالى وهي غي ناس تديت أكي صربح ربي أداه تحافظ فيها الدعاء يضنين. إن النبي صلى الله عليه وسلم من نزل منزلا ثم قال
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. المعنى نس والناي دانس ماني والناي جوزنا كلام جمي نغدو الناي دانس كلام المحال يني جيس الكلمة يني الدعاية هنورا تضر ولا شيء أركض نجس متي كان أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. المعنى أرن تعود الكلمة ربي تبارك وتعالى من شر ما خلق. وكان الدعاية خصها نحفظ التنتيني دائما أبدا يغندس كرنت مازيرت يغنزري فكرة واسيف يغنزري قري درارن غير نتيني أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أرد غيك اللي تيني كي كانت ميدن شاي الله رجال البلاد نغتسلم رجال البلاد أرتسلمني الجن أرتسلمني الأموات أنا غير كان نوري عديل أشكر ربي تبارك وتعالى يتصرف من غير الكون. ربي تبارك وتعالى يتدبر الكون. ربي تبارك وتعالى يتملك الخير. انت انا كي ترزق الخير اريك كي تقرب انت انا نجي كي سيتين الشر عرفتي فلا كي تمنع. اما الجن ولا الاموات نراو السكرنيات باذن الله تعالى او كون يستربح ربي اي قوه الايمان نون اي قوه التوحيد نون نصلح بويان نصلحوا القلوب ان في الغالي العوايد اللي كل هاد الانسكار شاي الله البلاد تسليما رجال البلاد تسليما يت المكان هنغي كادوري عديله التنين هنغي كازي حرم هنغي كازي كاع الشرك اللي هاد الاسكارنيت الجاهليه. يوسي ربي تبارك وتعالى في القران سوره الجن ان قيس ربي تبارك وتعالى وانه كان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. هادو كان يد لي زرين كرواسيف نغزرين قري درارن التنين اعوذ بسيد هذا الوادي من سفهاء قومه. ارقرني الجن ارقرني الشياطين ارقرني السادات ارقرني الاولياء عن غير كيزوري عديل عن غير كادي حرم ارتبدا انتينا كون يصربح ربي ان توكل في ربي ارن تعتمد في ربي ارن تذكر ربي تبارك وتعالى وحدات انتيني الدعاء حفظت في اللاس. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. عن الدعاء ديال تنام تحفظ في اللاس تعلمتي الوالدين نون ولا تروان عن نور تقصد موالو اسكت لم غير حفظ ربي تبارك وتعالى غير تتعبد موحدات ولا يسكر مشريك لا غ الجن ولا يسكر مشريك لا غ الشياطين ولا يسكر مشريك لا غ الصالحين ولا يسكر مشريك لا غ الاولياء ولا يسكر مشريك لا غ الملائكه ولا الانبياء او الشياطين ديال الجن عكسني حفظ ربي او الاولياء الصالحين تنرحم ربي او الانبياء الملائكه عليهم الصلاه والسلام. او غنش كاد دريحه تيني النصيحه يا اكون يصربح ربي وانا يقضى الغرض نسي لما يكشم تيقمينس يروح تيقمينس دار تروانس كي غادي يكشم السقمي إن بسم الله يكشمي الماء السقمينس يسير دي فاسنس مزيان الصابون دوامان هذا يحفظ ربي نكني ولا كني غتاب ما دونتاد كورونا ولما كل ما يقانتي موضان يعفو ربي في مسلم جميعا سواء ما يمريض السكر ما يمريض القلب ما يمريض السرطان ما يمريض سكري المرض. أسأل الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى ونسأله باسمه الأعظم أن يعافي جميع المسلمين. يعفو ربي جميع المسلمين وجميع المسلمات هذا يرزق ربي الصحة النون أكون يحفظ ربي كوني ولا تروى النون ولا الوالدين النون ولا الأحباب النون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.